إيه، طقيت 50. شو أسوي؟ أطق بريك، أقزر يومي بالجمعيات والسوقة، نتعبث بالدثرة المقطوطة بالمخزن، أين العيال بالبيت وزهقهم بعيشتهم. طبعا لا. ما أصدق إن الواحد ممكن يعرق بهالمكان. لكن أنا شلون وصلت هني؟ تعالوا نشوف القصة من بدايتها. كنت توني مخلص جولتي في تركيا، عدا حدث واحد يحل بتاريخ لاحق، وفي اليوم التالي يا وقت طيارتي إلى تيرانا، وأتوجه بعدها إلى كوسوفا. لكن صار اللي ما كان بالحسبان. ظاهرة طبيعية أول مرة أعيشها. زلزال شدته 5.4 على مقياس ريختر ضرب تيرانا على بعد 38 كيلو من المكان اللي كنت فيه. جدولي تخربط في ألبانيا وكوسوفا، وتأخرت، ويا وقت ردتي لتركيا حق الحدث الأخير اللي ما كنت مخلصه. جيت اسطنبول وعندي حلم، وما كنت عارف شلون بسوي هذا الشيء، لأن القوانين تمنع ولازم تصاريح خاصة ولازم يوقفون حركة السفن هذه كلها اللي شايفينها، لأن هذا مضيق دولي. وأنا قاعد أفكر على الساحل، يعني ساحل أسكودار، كان أشوف سباحين يسبحون. نطرتهم لما طلعوا، واضح أنهم فريق لأن لابسين بونيهات طواقي ومايوهات ومنظمين وياهم بويات وشذي. طلعوا والحمد لله لقيت واحد فيهم يتكلم إنجليزي اسمه فاتح. كلمته قلت له أنا كويتي وقاعد أسوي برنامج حق تلفزيون قطر وعندي حلم يراودني من زمان إني أنا أعبر البوسفور. فقال لي إيه والله بس هالأسبوع ما عندنا الفقرة هذه، لكن عندنا فقرة ثانية، شو رأيك تشاركنا؟ ودون أي تردد لبيت دعوة الفريق، اللي تبين لاحقا إن فريق من عشاق السباحة في البوسفور، وكل ويكند يعبرون من آسيا إلى أوروبا. Yes. And also your name? خالد. عادة سباحي المسافات الطويلة ما يكونون بهالبنية، هذا سباح 50 متر ماكسيموم. شلون صار سباح مسافات طويلة ما أدري، شيء غريب. التصاريح اللي فشلت في استخراجها لعبور البوسفور على مدى شهر كامل دبرها الله سبحانه وتعالى بدقيقة واحدة، من غير موعد ولا ترتيبات سابقة. Okay guys, again, let me see whether I got your names right. فاتح. Yes. مهمت. Yes. عبد الهادي. Yes. نعم. يشار. Wait. موسى. إيديل. يا أخيرا جبت اسمها صعب من أول مرة. Is writing. Enes. إنس. صبر. بنيامين. الحمد لله. براك. يلا. رمضان. yemek yok. yemek olmaz. هلا. كنت متحسف شوية كوني ما لحقت على الفريق قبل لا ينزل الماي، لكن قلت حق نفسي خلني أركز على الجانب الإيجابي، وهو النشاط اللي ينطرنا بعد 10 دقائق.
We have a great activity Yes. waiting for us in about 10 minutes. لكن العبور لها اشتراطات، أهمها السباحة من أسكلة كانديلي إلى قلعة كيز كوليسة. وطلعت هذه هي الفقرة اللي عرض علي فاتح والفريق أشاركهم فيها. Cross Continental Swimming Race. Seneye buradasın ha. Seneye bir tarihte Bosporus. Sivil. اي تمام. Tamam. يعبرون من القسم الاناضولي الى القسم الاوروبي، يمشون بالطريقه هذه، ما يمشون زيده، ما يمشون الكروس. الحماس كان متملكني كوني بنزل البوسفور لأول مرة. كنت متوقع إن في دري أنزل منه، لكن فاجأتني نسبة الملوحة المتدنية، ما كانت مثل ملوحة خليجنا. كيز كوليسيا كانت نقطة استراحتنا قبل لا نتوجه إلى نقطة الخروج، ساحل أسكودار. الوصلة الأخيرة قربت من نهايتها، فطلب الكابتن من الفريق بذل جهد أكبر. Fatih, thank you so much for this opportunity. You are welcome, sir. You are welcome. I was very honored today Yeah, very enjoyable. to swim And with you. together swimming. Yeah, especially this long distance, 1.5 kilometers. Yes. I frankly did not anticipate that we will finish it in 15 minutes, but because the current is so strong, Yes, sir. it's just super fast. ومع إني متذكر أسامي الشباب كلهم، إلا إني ما قدرت أركب ولا اسم على صاحبه. أهلا وسهلا. تركيا. أهلا وسهلا. Halit. رمضان. Good. çok teşekkürler Ramazan. Cemal. See you Benim inşallah. Cemal. Cemal sorry Cemal Ramazan. Ramazan. Mesut. Ramazan yemek. Ramazan iyi. ما رمضان وين رمضان إيه. رمضان. انت نسيت اسمك. نسيت اسمك انت. اسمت. مسعود. مسعود اهلا وسهلا يا مسعود. وجمال ايوه جمال. Say hello Qatar. قطر ان شاء الله. We say love hello to Qatar. Qatar or say hello to Kuwait Yeah. and you say hello to Turkey. Yeah. We love Qatar. It is my brother. We are all together. Kuwait, Qatar, Turkey. One. وبالرغم من إن ماكو لغة تجمع بيني وبين معظم أعضاء الفريق، إلا أن العلاقة بيننا توطدت بسرعة، يمكن بسبب وجود عامل مشترك آخر غير اللغة. أهم شيء أنه صدق المثل: الطيور على أشكالها تقع. ذيك الليلة نمت مبكر استعدادا للحدث المرتقب، العبور من آسيا إلى أوروبا. فاتح قال لي لازم نكون عند نقطة الانطلاق قبل الشروق،
أسكلة كانديلي أو كانديلي إسكيليسي. Also, last vessel is coming here. Yeah. And then we will starting in this area. Okay, so after that vessel. Yes. Now, Once it crosses, we jump. yes, we will be ready now. Okay. We will open our weir Okay. and then starting point. يلا. So let's get started. سيفر سومر عشان السفن تشوفنا. العبور يتطلب عدة عوامل، من أهمها النزول من المكان الصحيح بناء على اتجاه التيار، وفي الوقت اللي تكون في حركة الملاحة أخف ما تكون. حانت لحظة الحقيقة. يلا. Yes, yes. We are starting. يلا. بسم الله. الكابتن عطى إشارة البدء بالعبور عقب ما تأكد أن الناقلة على مسافة أمان كافية من الفريق. المسافة المطلوب قطعها بين كانديلي إسكيليسي وساحل بيبك كيلو واحد، العمق 110 أمتار، والحرارة 13 درجة مئوية. أول مرة أشوف ناقلة من هالموضع ومن هالمسافة، وعرفت إيش كثر أنا متناهي في الصغر قدامها. مشاعر مختلطة وغريبة تملكتني وأنا أقطع البوسفور، ونستني البرد في هالوقت. كان مزيج من الرهبة والإثارة والسعادة، وكني بحلم قاعد يتحقق. يا سلام على البوسفور وجماله وسكونه وهدوءه. وصلنا ساحل بيبك. كانت رحلة أقرب إلى الخيال منها إلى الحقيقة. تجربة في قمة الروعة مع برودة الجو، ونزلنا الماي مع قبل الشروق حتى تقريبا، كان شوي ظلمة الدنيا. الحمد لله الحمد لله. And my dream has come true. Okay, inshallah. Because of you, الحمد لله. Yeah, so glad. الهزات الارتدادية في ألبانيا خلصت، والوضع رجع آمن في البلقان. فرديت أكمل جولتي في كوسوفا اللي ما بدت أصلاً. الفقرة الجاية، وعلى الرغم من إنها كانت تبدو مثيرة للملل بعض الشيء، إلا أني قررت أخوضها كوني ما جربتها من قبل، لكنها بصراحة فاجأتني. أقول ترى ماني عارف شو بسوي ولا وين رايح والله. Why they are two? Why they are two? Yeah. Because when you saw, it's, For balance, huh? Yes. For balance. Not for balance, but when you change, you see the anchor. Uh-huh. So one have to be on it always. Test, test, test. لعبة حلوة.
ومن أول دقيقة دخلت في جو ممتع وغريب بعض الشيء، ولا جو الاستثنائي، كونه يتطلب تخطيط أول بأول وتركيز عالي طول الوقت. يا سلام، ايش حلوة ايش حلوة. وين يمكن أغرب مكان وأصعب مكان قطعت فيه شيء. الوكل عجيب. بعض الحيوانات ما راح تقدر توصل لهالمكان، فننزل لهم احنا الثمار. بس ورق طاح. نسيت هذا، كل ساعة ننساه، كل شوي يصيدنا تشك. بدأ الحر. أنا مو بس عرقان، قاعد أقطع عرق بهالبرد. الحرارة 6 أو 7 درجات، وتحت قبل لا أبتدي النشاط لابس 1 2 3 وطربوش، كات طربوش ها قطيته، قطيت كل شيء. بقط هذول بس خاف طال اقطهم وين بيروحون؟ راح يجرفهم التيار. النشاط هذا يبي له لياقه وليونه ومرونه. ان شاء الله هذه ما أصدق إن الواحد ممكن يعرق بهالمكان. أوف. بهالبرد. مت من الحر. النشاط هذا عجبني، كنت متوقعه سخيف ومثير للملل، لكن لا، طلع غير. ما حسيت بالوقت نهائيا، واستغربت لما قال لي المدرب إن الساعة خلصت وحان وقت النزول. وأثناء جولتي شفت لعبة تشبه الدوارف اللي كنا نركبها بالسبعينات، فطبعا ما طوفتها. اللي بالخمسينات لا تقولون كبرنا على السوالف، هذه تردنا إلى أيام الطفولة.
بصراحة أقول لكم لما وصلت هالنقطة ندمت على هالقرار المتسرع، وقلت شو اللي سويته هذا وش جابني هني. وكنت حدي خايف، لكن استحيت أقول هونت خلاص، نزلوني ما أبي أكمل. الطيران جميلة جدا. تجربة ممتعة ومثيرة. وايد ممتعة، لازم تجربونها. انعدام جاذبية بمرحلة من المراحل. وعقب هاليوم الحافل بالإثارة كنت محتاج لشوية راحة وهدوء بعيد عن الناس والمدنية. الله أكبر، سبحان الله. في البداية استغربت لما شفت علم ألبانيا، لكن بعدين عرفت أن 93% من أهل كوسوفا ألبان. هدير الشلال كان أقوى من أني أتجاهله، فرحت أتتبع مصدره. شيء واو ما شاء الله، شيء خرافي. الغابة النائية هذه صفت لي ذهني وشحنتني بالطاقة عشان أقدر أكمل جولتي إلى وجهتي التالية.